السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم commande جديدة ديال اوريفلام، commande ديال كاتالوج شهر 10 ان شاء الله، اللي فيها بزاف ديال الحويجات اللي زوينين وفيه مستجدات في الكاتالوج. كذلك كيوصلني مع la commande، كيوصلني دائما كاتالوج ديال الشهر الموالي. كاتالوج شهر 11 جاونا فيه des parfums اللي زوينين الصراحة ودايرين لنا فيهم offre اللي زوين. غادي نشارك معكم هاد العروض. صراحة عجبتني انا ديال الرجال بزاف اكثر من ديال العيالات، وفيه بزاف ديال الحويجات اللي جداد، ان شاء الله تندوز ليه معكم. فبالنسبه لكاتالوج شهر 10 خديت منه اول حاجة la gamme essentielle، خديت منها جوج ديال هذا les gammes. اول حاجة فيها المنظف ديال البشره، كذلك فيها ال gommage او scrub، وفيها ال face cream ولا كريم النهار اللي كيحتوي على حماية من الشمس 10. اللي زوين في هاد la gamme هادي انها كتحتوي على la vitamine E B3، كذلك كتفتح البشرة بواحد الطريقة اللي زوينه، يعني نهار على نهار وانت كتستعملي هاد la gamme هادي كتحسي بالبشره ديالك كتفتح تدريجيا. صراحة الثمن ديالهم جد جد مناسب بالنسبة للناس اللي بغاتهم. صراحة زوينين، مجموعة كتقام عليك رخيصة وكتنفعك للبشره ديالك. فبالنسبه للناس اللي ما كتقدرش تاخذ مجموعات العناية بالبشره اللي كيكون الاثمنه ديالها غالية، فهذه تقدر تنفعك اختي وبثمن اللي هو رخيص، ما كنظنش واصله 100 درهم المجموعة كاملة، راه ما واصلاش 100 درهم. فيها كتغسلي وجهك وفيها ال gommage وفيها الكريم. حاجة وحده اخرى اللي خديت الصابونه ديال Note for Men. هاد الصابونه كما كتعرفوا زوينة، صابونه اللي زوينة، هي صراحة ديال الرجال ولكن كيستعملوها النساء بزاف ديال الحويجات ك les masques وهذا. وانا جبت وحده كتعجبني هاد الصابونه بزاف والريحه ديالها رائعة، خديت وحيده حتى هي الثمن ديالها زوين. خديت كذلك حاجة اللي جات في كاتالوج وكانت مقطوعة عندنا في كاتالوج ديال اوريفلام شحال ما حطوش، هو هاد زيت الكوكو اللي طبيعي 100%، ما فيش مواد حافظه وفيه 100 مليلتر. صراحة زوين للشعر كيدمو، كتقدري بيه ديري به حمام زيت. normalement هذا البنات بزاف ديال الناس غالطين فيه، كيديروه مور الغسيل، لا هذا كديريه قبل الغسيل باش كيخدم لك في شعرك، كديريه بحال حمام زيت و après كتغسليه. صراحة زوين، انا جبت منه واحد. اللي جبت من le catalogue هما هاد الزيوت هذا ديال Love Nature اللي كتصلح للجسم وحتى الشعر. جبت منها ديال l'avocat وجبت ديال زيت اللوز. صراحة اثمنتها هما ديالهم زوينين باش خرجناهم، فيهم 100 ml كما كتشوفوا، 100 ml في كل منتوج. صراحة هاد الزيوت جد جد رائعة بالنسبة للشعر وبالنسبة حتى للناس اللي كتبغي ترطب البشرة ديالها بالزيوت، فراه هاد الزيوت جد جد رائعة. كذلك الاثمنه زوينين وفيها 100 ml. بالنسبة لحاجة اخرى اللي جبت من le catalogue هي ديفين. ديفين دايرين فيها واحد العرض، الا دوزتي 200 درهم كتاخذها تقريبا ب 132 درهم، 132 درهم. صراحة عطر اللي زوين عنده العشاق ديالو وتيطلبوه الناس دائما. العطر الثاني اللي جبت هو هاد Eau Suisse. هذا الصراحة هذا واحد العطر اللي زوين زوين زوين، جذاب، وملي كديريه كلشي كيسولك شنو دايرة. كان عندي ها هو كما كتشوفوا، القرعة ديالو خوات. صراحة عطر اللي رائع، الرائحة ديالو منعشه وزوينه بزاف. فجبت واحد اخر اللي خارج بثمن اللي خطير هاد الشهر، خارج غير ب 89 درهم البنات. الناس اللي عجبها هاد العطر déjà خداتو وشماتو وجرباتو، فها هو خارج لكم بثمن اللي زوين، صراحة رائع جدا هاد العطر. بالنسبة لحاجة اخرى من les nouveautés اللي في اوريفلام هي هادي واحد سميتو هادي لاش كتصلح. هادي كتصلح البنات كيديروا فيها الماء، كديري كتعمريها بالماء وكتخشيها في ال congélateur وكدير هي بحال هذا الراس هذا. ملي كتحيدي هادي كتقدري دوزيها على الوجه كامل، كديروا له ماساج بالثلج. صراحة عملية وزوينه، حتى هي خارجه بثمن مناسب وبغيت نجربها وخديتها. هاي كما كتشوفوا. هي غير جليده البنات كما كتشوفوا، كتعمريها بالماء وكتولي عندك بحال الحجرة ديال الثلج اللي كتقدري دوزيها على وجهك بسهوله. بالنسبة لهذا العطر ديال بوسيس، هذا العطر ديال بوسيس كان دارتو لينا اوريفلام في الايام الاولى اللي دوز commande، كتطلقوا لينا بواحد الثمن اللي زوين زوين. كما كتعرفوا هذا الثمن دائما ما كيطيحش على 499 الى رخاص 259 هكاك. فعطر رجالي رائع ساحر جذاب وكيدوم مده طويله، الا درتوه كيدوم مده طويلة. بالنسبة للناس اللي كتبغي الروايح تكون مركزه، فهذا رجالي مركز خطير جدا فيه 75 ml. بالنسبة لهذا Urban Guard 3D، هذا من la gamme Optimals، هذا الكريم ديال الليل هذا. فاوريفلام دارت لنا اللي غيتقدى من واحد الصفحات معينة يقدر ياخذ اي حاجة بغاها من هاد la gamme هذا، اللي فيها سيروم وفيها منظف وفيها واحد البخاخ ديال الوجه وفيها كريم الليل وكريم النهار. فانا اختاريت كريم الليل الترطيب، هذه كتعطي واحد الترطيب، فيها حمض الهيالورونيك وكتساعد البشرة كتهدنها وكترطبها. وخديت انا هذا ديال الليل، هذا خديته مجاني من عند اوريفلام. بالنسبة للعطر Éclat Femme، العطر المفضل عندي والعشق ديالي، كنحماق على هذا العطر هذا وغادي نحلو معكم حيت راه هذه ديالتي انايا، مستحيل نبيعها ولا نعاود فيها البيع نهائيا لان جد جد رائعه. فهذه خديناها في العرض VIP، كدوزي 100 نقطة وكتاخديها 59 درهم. صراحة عطر اللي رائع، واو كيحمقني انا هاد ال parfum، vraiment كتحمقني، رائعة هاد البارفان صراحة، ريحتها كتحمق زوينة كدوم مده طويله. كتقدري هذه دائما انا كنوه عليها في الفيديوهات ديالي، هاد البارفان هذا كتقدري ديريه في حوايجك ولا في le châle ديالك، وكدوز une semaine وكتجي تهزي داك الشال داك وكتلقاي فيه même parfum، نفس الريحة راها كاينه. صراحة واعر هاد البارفان هذا، فهذا خديتو ليا زوين. بالنسبة لهنايا هنا عطاونا واحد le shampoing La Flansa في اوريفلام جديد، وكيعطيونا صافي دابا 3 mois كيعطيونا le shampoo وال condition باش نجربوهم. انا الصراحة ما جبتوش وما جربتوش باش ما نكونش كذابه، هذا عاد ولا جديد في اوريفلام، شوية الثمن ديالو طالع، فما صيفطوا لي هادي ما جربتوش الصراحة. صيفطوا لي كذلك عينه ديال العطر ديال هذا Giordani Gold Good، ها هي كتكون هاد العينة هادي. وهاد العينات البنات اللي زوين في اوريفلام انها كتطلقهم لينا ب2 دراهم، 4 دراهم على حسب ثمن العطر، وكيكونوا عندك العينات. حتى اللي بغى يشم شي بارفان وما كانش عندك كتقدري تعطيه هاد العينة يشمها ويختار البارفان اللي بغى. صراحة هاد الفكرة زوينة وعملية بالنسبة للبيع العطور. فكانت هذه هي المجموعة ديالي اللي اختاريت هذا الشهر. اغلبية الحوايج ديالي ما غاديش نبيعهم، اغلبية الحوايج ديالي انايا. كنتمنى هاد la commande تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى اي واحد عنده استفسار على شي produit في اوريفلام واش كيصلح لهذا ولا ما كيصلحش، فما ما ترددوش انكم تسالوني، فراه كنجاوب جميع الاسئلة اللي كيطرحوا. بالنسبة le catalogue ان شاء الله غادي نصوروا معكم. حتى الشهر اللي فات قلت لكم غادي نصور ال catalogue، mais والله الدنيا وراكم عارفين بنادم كيتفتن ما صورتوش، ولكن هذا الشهر هذا غادي نحلل معكم ان شاء الله الكتالوج وندوزو صفحة بصفحة باش نعرفوا الجديد اللي فيه ان شاء الله باذن الله. كنتمنى تنال اعجابكم هاد la vidéo هادي، وما تبخلوش عليا ب les j'aime وب les commentaires، والى فيديو قادم ان شاء الله.